السلام عليكم. هادو هما الخيام اللي دابا وجدناهم الناس اللي في القرى اللي تصابوا بالزلزال وفقدوا الديور ديالهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة سنشاهد ما الذي سيقوم به أبو زعيتر، البطل المغربي الحقيقي، الرجل الحقيقي. سوف يقوم بأعمال خيرية سوف نشاهدها الآن. لا تنسوا الاشتراك في القناة للمزيد من العطاء. طلعت الكاميرا في اليوم. We're getting every day more and more. Everything ready، ما شاء الله. هادو هما الزلازل الطبية ديال المناطق الجبلية، هادو عسكريين باش كتسهل الامور في المناطق الصعيبه اللي فيها الحدوره والاماكن اللي ما كيقدروش يوصلوا للزلازل اللي فيهم القريب. هادو كنقول لك الحقائب، الناس اللي في الامتعة ديالهم، اللي فقدوا الديور ديالهم وما عرفوش شنو يحطوا. حتى هما عندنا الاف من هادو الطالبات كاملين، وهادو الادوات ديال الشامبو، الادوات لغسل الاسنان للاطفال الصغارين، وهادو الشامبوات للنساء، وهادو الادوات ديال ال salle privée. حتى هما عندنا طالبات باش نساعدوا النساء اللي يحتاجوا داكشي، وهادو البطانيات للاطفال والنساء والرجال. اهم حاجة هادو هما ديك المطرطه اللي كتنفخ بالهواء، اللي تقدر توزع معاك في اي بلاصة، تنفخها تحطها في اي خيمة في اي منطقة، توزع معاك تنعس مرتاح. المهم الله يجيب راحة الله عز وجل. المهم هذا هو حكم الله، الله يرحم موتى المسلمين. المهم هذا باش كيف شفتم امبارح الحمد لله توصلنا بزاف المساعدات والاشياء من الشركات. دابا وصلوا لنا بزاف الحقائب، دابا الناس اللي ضاعوا لهم الديور ديالهم ما عندهمش كي ياخذوا الحوايج ديالهم، وصلنا بزاف ديال الخيمات، بزاف ديال الخيمات. دابا عندنا كلشي في ال dépôt، عندنا المساعدات للاطفال الصغارين، الادوات ديالهم، الالعاب، الاشياء، الملابس، les couches ديال الاطفال الصغار. كيف هنا عندنا بزاف ديال المئات المئات ديال الفوطات للدراري الصغارين. واهم حاجة لان باش نديبانيو الناس اللي ساكنين على برا وكيخافوا يدخلوا الديور ديالهم، درنا لهم الخيمات ديال جوج د الناس باش يدخلوا فيهم، ودرنا عندي شي 500 ولا 600 وحده كل مدينة نقدر نعطي لهم في كل مدينة ديالهم. وعندنا هنايا الحوايج الجدادين ديال الاطفال الصغارين، ديال البيبيات الاطفال الصغارين، وهادو الحقائب ديال الناس اللي بغاو يهزوا الامتعة ديالهم باش يقدروا يمشيو. وهنا عندنا هادو ديال الجبل، عندنا شي 50. السلام عليكم. هادو هما الخيام اللي دابا وجدناهم الناس اللي في القرى اللي تصابوا بالزلزال وفقدوا الديور ديالهم. كما كيف كتشوفوا كتقدر qualité مزيان، كيحمي من الشتاء ومن البرد. هادو كتشوفوا عندهم التضويه ديالهم، يقدروا يساعوا تقريبا 50 60 واحد هنايا نديكم الناس، وكنقدروا نديروا لهم installation ديال الضو باش اذا بغينا نديروا المكيف ولا السخان. هذا دابا غير provisoire هكذا، لكن ان شاء الله نطلبوا من الله عز وجل يوصلوا هذا الاسبوع باش نقدروا نساعدوا الناس ان شاء الله اللي دابا فقدوا الديور ديالهم، باش نديبانوهم هاد الاشهر اللي ماجيين ان شاء الله، ويكون خير ان شاء الله. ونطلبوا الله عز وجل القبول، وكنطلبوا من الناس يتساعدوا معنا ويتساعدوا مع الناس ويدعيوا في سبيل الله باش نقدروا نساعدوا اي واحد اصابته هذه المصيبة. وان شاء الله نطلبوا الله التضامن مع الناس، الله يسر الامر.